طبعا في قرش هنا في دهب. طبعا انا كنت شايفها من الصبح بس كنت مفكره سمكه تونه عنيده. كل دراع الست اهو بيجروا بيها في تيران دهب. كل دراع الست. بعد الحادث المأساوي اللي حدث من 3 شهور واللي راح ضحيته السائح الروسي بسبب هجوم سمكة القرش المفترسة على إحدى الشواطئ بالغردقة، ومن وقتها أصاب كل الناس بالرعب والفزع وكان حديث السوشيال ميديا، وده طبعا بسبب ظهور الفيديو واللحظات المرعبة اللي عاشها السائح فلاديمير وهو بيستنجد بوالده علشان ينقذه من أنياب سمكة القرش المفترسة، ولكن للأسف كانت من النوع الشرس فضلت تهجم على السائح لحد ما مات. وجئنا امس بحادث مشابه ولكن المره دي على شواطئ من شواطئ دهب، ولكن الضحيه المره دي كانت فتاه اسكندرانيه زينب احمد عبد القادر اللي عندها 34 سنه، وكانت زينب في زياره لمدينه دهب هي وزوجها علشان تقضي اجازه الصيف، ولكن جاءت الريح بما لا تشتهي السفن. فوجئ المصيفين اللي قاعدين على الشاطئ وقت وجود زينب في البحر، وكانت على بعد تقريبا 24 متر من الشط. فوجئوا بصرخات قويه جدا لاحد بيستنجد، وفريق الانقاذ جري بسرعه نحو صرخات استغاثه زينب، ووجدوا سمكه القرش تلتهب زينب، واستطاعوا بالفعل انقاذ حياتها من انياب سمكه القرش. سمكه القرش المفترسه من نوع تايجر شارك والمعروف باسم النمر، وجريوا بزينب على مستشفى دهب المركزي، وبعدها تحولت زينب لمستشفى شرم الشيخ الدولي، ولكن للاسف تم بتر دراعها بالكامل لحد الكتف. اما احد من فريق الانقاذ اللي فضل يطارد القرش لحد لما بعدوا عن الساحل لانه كان قريب قوي من الشاطئ، وتم غلق الشاطئ بقرار من وزارة البيئة لحين تمشيط الشاطئ ومعرفة اسباب هجوم سمكة القرش على المصيفين، وطبعا علشان الحادث الأليم دوت ما يتكررش تاني، وان شاء الله ربنا يقومها بالسلامة لأهلها ولزوجها ودعواتهم. وبكده بتكون خلصت الحلقة، واشوف حضراتكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيجروا بيها في تيران دهب. كل دراع الست. ده تايجر مش ميجو، ده حسين، ده تايجر ده. أعزائي مشاهدي ومتابعي القاهرة 24 في كل مكان، أهلا ومرحبا بكم من مدينة السلام والجمال، مدينة شرم الشيخ، وبث جديد عن حادث مدينة دهب الذي وقع أمس وهجوم سمكة القرش على أحد السياحات المصريات بمدينة دهب أثناء تواجدها على شاطئ اللاجونة بمدينة دهب هي وزوجها وأبنائها. الجديد في الحادث ان شهود عيان او شاهدة عيان كانت متواجدة وقت ارتكاب الواقعة، ان في الحادث وقع عصر امس، وقالت شاهدة العيان ان هي شاهدت سمك القرش بيحوم حوالين السائحين منذ الصباح الباكر، وكمان قامت بإبلاغ المسؤولين عن الشاطئ، المسؤولين او رجال الامن الموجودة على الشاطئ، واكدت لهم ان هناك سمكة قرش بتحوم حول السائحين، وهي ظنت في الاول ان دي سمكة تونة لانها ما تقدرش تفرق ما بين سمكة التونة الكبيرة وما بين سمكة القرش، وابلغت المسؤولين اللي اكدوا لها ان ديت مش سمك قرش، وان ما فيش في المنطقة سمكة قرش، وان دي سمكة تونة من الاسماك الكبيرة. وطبعا هي قالت كمان ان انا طبعا بدأت اقلق، فكان معايا شقيقتي بلغتها ان انا شاهدت سمكة قرش تحوم حوالين المصطفين والزائرين لشاطئ